عسلامة شكرا بكم دوك في فيديو جديد. وفي الفيديو هذا اللي هو فيديو spécial على الاخر بالنسبة لي انا، بالرسمي فرحان باش نخدمه. علاش؟ خاطر اليوم ال date اللي هو اول فيديو هبط في chaîne اليوتيوب نتاعي كان ال date هذايا. Hello gamers، معكم دوم في اول gameplay. اي نعم، هذا هو الدون قبل كيفاش كان اول فيديو هذاك عنده في chaîne يوتيوب نتاعو. حسيلو يا جماعه، اليوم نكونوا غلقنا 3 سنين في chaîne يوتيوب. نعرف اللي انا ما عملتش فيهم برشا حكايات، عملت 5000 subscribe. نعرف اللي حكاية فارغة برشا بالنسبة للجماعه، خاطر فما برشا عباد عملوا 50000 و70000 و80000 معناتها في شهر وفي شهرين وفي 3 شهور. اما ما يهمنيش، المهم انا كي نغزر لروحي نقول راني معناتها تعبت بالرسمي من zéro abonné ل 5000 abonnés، بالنسبة لي انا حاجة على الاخر. حاسيلو يا جماعه، حبيت نشكركم ونقول لكم big thanks to you، خاطر بالرسمي من غيركم انتم ما عندي وين نوصل. وراني بالرسمي تبدلت حياتي، بالرغم اللي عنديش برشا abonnés، عندي 5000، ما تبدلت حياتي في 3 سنين اللي عملتهم في اليوتيوب. تعرفت على برشا عباد جدد، برشا حكايات معناتها تبدلوا. حاسيلو يا جماعة، thanks to you، thanks guys، I'm really love you، thanks to you guys. حاسيلو يا جماعه، حبيت نقول لكم no you no دون، راكم انتم بالرسمي اللي صنعتوني وانتم اللي صنعتوا ال chaîne تاع اليوتيوب نتاعي. حتى باللي طاح ال support نتاع chaîne يوتيوب، اما باقي مع عباد يتفرجوا. وبالنسبة للجماعة معناتها اللي تبعوا فيا من اول فيديو خدمته لاخر فيديو اللي هو اللحظة هذه، الفيديو هذا، نحب نقول لكم صاحبي راك لهنا يا معلم، راك بالرسمي لهنا و thank you، معناتها خاطر انت بالرسمي انت اللي طلعتني معناتها، وانت اللي قاعد تفرج في فيديوهاتي، خاطر انت اللي قاعد تشجع فيا باش نخدم في اليوتيوب. وكل يوم نقول راني support طاح، ما لازمنيش نخدم درا شنو، بعد نذكر اللي انا معناتها فما عباد وعدهم اللي لازم نهبط فيديوهات، فما عباد يحبوا فيديوهاتي، فما عباد يحبوا يتفرجوا في فيديوهاتي، بالرغم اللي هما معناتها شوية عباد، اما quand même معناتها ما نحبش نجبد بهم. حاسيلو يا جماعه، اليوم نغلقوا 3 سنين في ال chaîne نتاع اليوتيوب نتاعي. فما برشا عباد شو تقول وينك، عندك برشا مش قاعد تهبط في فيديوهات. اما نحب نقول لك راني انا كان عندي شوية ظروف يمنعوني اني باش نهبط فيديوهات في اليوتيوب، اما توا c'est bon، ما عندي حد شيء. ونوعدكم الفيديو هذايا، ان شاء الله من الفيديو هذايا باش نبدا رحلتي لل 10000 abonnés، خاطر بالرسمي my big dream في اليوتيوب اللي هو نوصل را 10 كيلو 10 وبعدها 3 صفار، 3 صفار ولا 3 صفار ولا 3 zéro راهم ورا العشرة هذايا. Hello gamers، معكم دوك هذا في gameplay جديد باش نلعبوا jeu. نعرفش كيفاش وصلت 30 sub، بس معناها 2001. Me and my gun just jumped the broom. No honeymoon, we going sucker hunting. Spending money like a bitch. I ain't never had nothing. رجع. نوصل اخر gameplay. merci، نحب نشكركم على 500 subscribe بالرسمي. يا هلا بيك، يا هلا والله، يا هلا والله، كيف حالك؟ شو مسوي؟ Get you funny. Buy a zip every time I hit the studio. I've been getting money. Fucking with my amigos. Learned a little Spanish. My bad bitch tanning. From Oakland to KC, call me rich. خاطر c'est bon، توا غلقنا ال5 كيلو اللي هما شطر نتاع ال10000، مازالوا 5 كيلو اخرين ان شاء الله باش نوصلوهم. ونوعدكم اللي معناتها من اللحظة هذه، من الفيديو هذا اللي قاعد تفرج فيه انت، باش نبدا نخدم على ال 10000 abonnés. عبارة معناتها اول مرة في ال chaîne يوتيوب نتاعي، معناتها اليوم الفيديو هذا اللي باش يهبط توا هذايا هو الفيديو الاولاني في ال chaîne تاع اليوتيوب نتاعي في العام الرابع اللي باش نعملوه عام الجاي ان شاء الله، كي يبدا عندنا 20000 abonnés. وان شاء الله ان شاء الله يا جماعة نوصلوا ل 10000 abonnés، خاطر بالرسمي it's my big dream. حاسين الاولاد، like، share، subscribe، وان شاء الله نكون عند حسن ظنكم وسامحونا معناتها على خاطرني قصرت معاكم وما خدمتش برشا. اما ميسالش، انا نقول لكم اللي انا توا راجع نخدم في اليوتيوب ولازمني نرى 10000 abonnés. يلا يا جماعه، بارتاجيو الفيديو وبارتاجيو عشان على الفيسبوك بتاعكم، اعملوا لي abonner على انستغرام، وتشاو. To make it to the snow. Now I'm out of state trying to move these elbows. Life ain't a struggle, it's about where you go. About who you are and who a nigga know. Gotta walk through the puddles of concrete jungle and run on every snake that try to get in front of you. Can't move too fast and get too comfortable. Gotta move.